السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة طبخ ياسين. اليوم ان شاء الله نحضر معاكم بيتزا بفواكه البحر. لتحضير العجين غادي نحتاج 2 كيسان ونص ديال الطحين فورص، كاس ديال الطحين سبيسيال او السميد الرقيق، معلقة كبيرة ديال سنيدة، ومعلقة كبيرة ديال خميرة الخبز حبيبات، عندي شوية ديال الملحة. غادي نخلط جميع المكونات. هنا غادي نزيد شويه ديال الزعتر اللي حكيته بين يديا. غادي نعجن العجين بالماء دافي. هاد العجين ديال البيتزا ناجح 100% بدون دلك. ها هو العجين اللي حضرنا. هنا غادي نزيد ليه شويه ديال زيت البلديه، تقريبا واحد المعلقه كبيره. غادي ندخل الزيت في العجين كما كتشوفوا. غادي نحط العجين في اناء اخر كما كتشوفوا. القوام ديال العجين رطب. غادي نغطيه ببلاستيك غذائي ونخليه يخمر. وغادي نحضروا لاصوص. في كاسرون وضعت 3 ديال المطيشات متوسطين محكوكين، غادي نزيد عليهم معلقه صغيره ديال سنيده، وغادي نزيد شويه ديال البزار، وغادي نزيد كذلك شويه ديال زيت البلديه كما كتشوفوا. وغادي نزيد معلقه كبيره ديال مركز الطماطم. نحط الكسر فوق البوطه حتى طيب لاصوص وتنشف من الماء. عاد نحيدوه. في مقله شحرت البصله والفلفله مع شويه ديال الزيت وشويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. فرماج حمر وفرماج ديال لي ساندويتش. عندي شويه ديال الزيتون كحل. عندي الكروفيت والكراميل. الكراميل بدات راه مسلوق، والكروفيت خليته خضر حيت ما كياخذش وقت كتير في الطياب. عندي كذلك لاصوص اللي حضرنا من قبل، زدت عليه شويه ديال زيت البلديه، وغادي نزيد عليه شويه ديال الزعتر اللي حكيته بين يديا كما كتشوفوا. وغادي نخلطو. غادي نعصر شويه ديال الحامض على الكروفيت والكراميل، وغنضيف لهم كذلك شويه ديال الملحه وشويه ديال الزيت البلديه وشويه ديال البزار. كما كتشوفوا هنا ضفت البزار. من بعد ما خمرت العجينه هنا غادي نطلقها في الطاوه ديال الفران اللي رشيت بشويه ديال الدقيق، وسنرش شويه من الفوق ديال العجينه. كنطلقها بيديا كما كتشوفوا. ممكن تطلقوا العجينه بالدلاك. انا غادي نستمر نطلق العجينه شويه بشويه هكا. كنضغط عليها بالاصابع ديالي باش كتشد الشكل ديال الطاوه. هاد البيتزا البنات زوينه دغيا كتوجد، ما كتاخذش وقت كتير، وحجم عائلي رائع يا البنات. كنتمنى تجربوها.
هنا كنتك العجين بفرشيطه كما كتشوفوا، باش ملي تكون كطيب لينا البيتزا ما تنفخش ويجي الشكل ديالها زوين. خويت لاصوص فوق العجين وغادي نوزعو بالمعلقه كما كتشوفوا بالشكل اللي يكون متساوي. وما تنساوش الجناب كذلك. من بعد ما غطينا العجين بلاصوص غادي نستف الفرماج الاحمر والفرماج ديال لي ساندويتش، كل مربع كنقطعو على 4. غادي نستف كذلك البصله والفلفله، اللي ما كيبغيش البصله او الفلفله ممكن يستغنى عليها. هاد البيتزا رائعه، اللي كيعجبو فواكه البحر اكيد هاد البيتزا غتعجبو. هنايا كنستف الكروفيت والكراميل كما كتشوفوا. كنستمر حتى كنكمل الكميه اللي عندي. في الاخير غادي نستف الفرماج ديال لي ساندويتش والفرماج الاحمر المحكوك كما كتشوفوا. في الاخير غادي نزيد شويه ديال الزيتون كحل. غادي نزيدها كذلك شويه ديال الزعتر، كيجي فيها زوينه البنات. وغادي نزيد شويه ديال الزيت البلديه. غندخلها الفران وغادي نشعل ليه 180 درجه الفوق والتحت. ها هي البيتزا من بعد ما طابت، ها هي كتجي رائعه زوينه خفيفه. غنقطع لكم واحد الطرف باش تشوفوه كما كتشوفوا، رائعه خفيفه، حجم عائلي، ممكن تحضروها للغداء او للعشاء وحتى الكوتي لما لا. كنتمنى البنات تعجبكم. الا عجبتكم ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه بالضغط على الجرس واللايك. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.